السلام عليكم، اخوكم المحامي احمد قاسم. اخواننا الاعزاء، عندنا مواضيع كثيرة بالبرنامج هذا. اهم موضوع عندنا بالوقت الحاضر هو صوره القيد 57 1957. هذا القيد بالنسبة للعراقيين يحتاجونه في أمريكا، في أستراليا، في أوروبا، في كافة أنحاء العالم لظروف خاصة لديهم أو لمعاملات يمشوها هناك. شلون نحصل على هذا القيد؟ هذا القيد يحصل حصرا من مديرية الأحوال المدنية العامة في بغداد. يعني أنت قاعد خلينا نقول بالبصرة أو بالناصرية أو بالموصل، تريد تسوي القيد هذا، ترفع طلب من الدائرة مالتك، الأحوال المدنية الموجودة بالمحافظة مالتك، تقول له اريد ترجمة وتصديق 57. يرفعون المعاملة إلى بغداد، تجي لبغداد تكمل المعاملة وتكملها خارجية وكذا وتصدقها. أما بالنسبة اللي ما عنده إمكانية، مكتبنا حاضر يكمل لكم المعاملة كلها وينجز لكم.